اكبر باقه دايرينها، هادشي راه كبيره. عندهم داكشي مغربي، شوفوا اتاي مسمن. هذه الكروسه ديال الكبال، الكبال كمل قريته. هاد الديكور خطير. السلام عليكم من حديقة الجاهلي، وبالضبط في مهرجان الزهور. ما شاء الله هالشجرة قدها قداش. الله، هادو كيبيعوا ال petits fours. عطانا نقيس، عطانا ندوقو. لا non مينو، شوفوا شوفوا اي وحده حلوه، اي وحده حلوه. هاي فيها نوتيلا. That one Nutella. صراحة عندهم هاد البسكوت زوين، جربناه. And put the tissue, please. خدينا هذا الصغير ب10 دراهم الباكيه. جينا خدينا عندهم بانكيك يديروا لنا بنوتيلا. شوفوا هنايا فعاليات الأطفال، كل طاولة كيبركوا فيها مجموعة ديال الأطفال وكيعطيوهم داكشي ديال التلوين، ولكن الألعاب كلها مجانية. ولكن عجبني الديكور ديال هاد الطاولات اللي دايرين صراحة، بحال داكشي ديال الأفراح ديال العراس. هذه الطاولة هذه خاوية، قلت نصورها لكم. والله الا ديال العراس، ديال العراس. هذا المحل كيبيع داكشي ديال les souvenirs، اعمال يدوية يعني. هذا كيبيع الورد، الورد جميل. الله على مزينة ورد، فازات، باقات الورد. هذا المحل مميز لاين، وصدق انه مميز لاين، عنده اشياء حلوة. شوفوا فساتين البنات والكنادير. انا عجبتني هذه واعرة، كندوره فيها شك يعني منبته، قالت 500 اخر شيء. هذا Candy In، عرفتوا ديال الحلويات. هاد البلاصة عندي ممنوعة. الأجواء جميلة وروعة. هذا عندكم مال العطور، ريح الخزامة، عند داكشي زوين، كنت ماخذة عندها قبل. السلام عليكم، يعطيك العافية. جبتي مرشات صح؟ كاين هذا La Moda Lounge، كاين فساتين أطفال. عندها الناس ما بقيتش نصور. شوفوا المنظر كي زوين، مبدعين صراحة، مبدعين. الأجواء جميلة. هاد الديكور خطير، لعبة الشطرنج يعني، لكن جميلة. زوينين هاد العربانات، كيديروا ديكور يعني زوين في الحديقة، كيبيعوا فيه داكشي مثلا بحال الكبال. هنايا دايرين بحال داكشي ديال الدراري الصغار، سميتو داك سلاش، شعر بنات، اشياء بسيطة. شوفوا هنايا جامعين كاع التراكات، اللي بغى يقصي الساندويتشات، البرجر، الشاورما. كاين هنايا، كاين بوسني كباب بحال اللي كاين في القرية العالمية. شوف هذا كيبيع ناتشوز، عصاير. من بعد منطقة المطاعم، هاد المنطقة كلها، كراسة وطوابل ديال الماكلة. بس الديكور زوين، الفوق كله دايرينو ورود وأعشاب، مش أعشاب، هذا اللوايات الخضراء والتريات. شوفوا كيف. هنا الكراسة، هنا فين كياكلوا الناس. انا ما حنا باقيين في نفس الشارع، تبارك الله شارع كبير. هادوك كيديروا الكريب، دزنا على ناس ثانيين كيديروا، شفتوا هذا داكشي ديال سوريا. كاينين الالعاب المجانية اللي كاينه اصلا في الحديقه، كاينين بزاف الاماكن. كاين هاد البلاصه، كاين هادي، وكاين هاد المنطقة راه ما بيناش مزيان. يعني حاليا بانوا لي شي ثلاثة المناطق ولا اربعه، هادو دابا ثلاثه، ما عرفتش واش ديك الجهة الاخرى كاين شي مناطق ديال الالعاب المجانيه. هذه اكبر باقه دايرينها، خاطر كبيرة طويلة قدا قداش، الجو زوين. هنا دايرين اجسام والورد. بلاصة واعرة دايرين بحال وريدات بحال الفراشات. هنايا المسرح اكيد كيديروا فيه شي حاجة، فعاليات، مقابل مع البلاصة اللي فيها الفراشات والوريدات. ديكور زوين عجبني صراحه، رائع، روعه روعه. من يعرف الوان علم الامارات؟ يلا قول قول. احمر، اخضر. هذه الكروسه ديال الكبال، الكبال كمل قرايته بحال داك الشفنش هذاك النهار، راه كي شوية. شو تضيف عليه؟ حامض؟ في ليمون، في زبده، في ملح، في كل شيء. اوكي. في spicy، لو بدك spicy، yes. المهم الوحدة ب10 دراهم. عاوز عليه ما عندوش المسلوق. ملح، ليمون. المذاق المغربي غتلقاوه في الحديقة، عندهم داكشي مغربي. شوفوا اتاي، مسمن، وعندهم حتى الحلويات. انا مستغربه لشي ناس صراحة كيجيبوا ولادهم حفيانين، يعني كيخلوهم يلعبوا في الرمل، عرفتي البرد البرد، حفيانين. كاين شي وحدين ملبسين نصكم بحال هاد الولد هذا، شوف عرفتي على برد وعلى هو راه الصباح كانت الشتا عندنا، ملبسينهم نصكم، راه حنا لابسين لكم ومازال البرد، عرفتي السم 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 السم. ما عرفتش هاد الناس كي كيفكروا صراحة. انا باقا صامده في هاد البرد، عرفتي الكز. جينا الفعاليات بقينا تعطلنا على قبل الفعاليات ديال دابا عندنا فعاليات الشمع كل ساعتين كيديروا فعاليه، وبقينا حتى 8 باش نحضروا لهاد الفعاليه. شي الطوموبيل شحال زوينين، شوف دابا منين ظلام الحال راه مزيناتهم. شوفوا الدراري الصغار كيلونوا وكيجي يدير لهم لمسات كيزينها اكثر. كمل كمل في الالوان اللي عندك هاي، كمل. ما شاء الله الاجواء زوينه، اللي حسن كيديروا فعاليات يعني بالمجان، الدراري الصغار كيستمتعوا. كنتمنى ان هاد الجولة تكون عجباتكم في حديقة الجاهلي في مدينة العين وفي مهرجان الزهور بالضبط. هيبقى حتى النهار 14 3، 14 شهر 3. صرنا اليوم التصويره.